السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا بصحة جيدة يا رب. بما انه حنا في رمضان المبارك الفضيل، كنبغيو بحال هكا شهيوات. جبت لكم واحد الشهيوه اللي كيبغيها الكبير والصغير، شاورما كتجي خطيرة وكتجي زوينة زوينة وبنينه. تبعوا معايا. هنايا عندي الصدر ديال الدجاج اللي déjà عندي في ال congélateur، خصو يكون شاد راسو شوية باش ملي كتقطعوه شرائح بحال هذا الشكل هذا كيساعدكم، ما كيكونش لاوي بحال هكذايا، يعني ملي كيكون جامد راه كيساعد في التقطاع. صافي، هنايا ملي قطعتوه شرائح بحال هذا الشكل هذا طوالين، نتوما على حسب الكمية اللي بغيتو. انا راه هاد الكمية هذه راه دارت ليا 6 ديال شاورما. صافي، هنايا غادي نديرو العطريه. عندي شوية الحار، غير شوية ديال الحار، عندي ربع معلقه ديال البزار وربع معلقه ديال البابريكا اللي هي تحميره، ومعلقة كبيرة ديال صلصه الصوجه. الا ما عندكمش الصوجه ما ديروهاش. وعندي هنايا معلقه صغيرة ديال البصل بودره، ما عندكمش حكو بصيله الحكاكه الرقيقة. وعندي معلقه صغيرة ديال الثوم بودره، الا ما عندكمش حتى هي ديروا فص ديال الثوم حكوه. غير هما هاد les poudres كيعطيو واحد الطعم اللي زوين. ما عندكمش يكفي ديروا غير هادوك الطبيعيين، يعني ماشي بودره. وعندي كذلك واحد نص حامضه اللي معصره، وعندي هنايا جوج معالق كبارين ديال الياغورت طبيعي مسوس، كيعطي واحد الرطوبة لهاد الدجاج ديالنا، يا سلام كيجي. صافي، هنايا بعد ما شرملت مزيان هاد الدجاج ديالي بالتتبيله، واحد الريحة طالعه يا سلام. الا عندكم التوابل ديال الشاورما ديروهم، الا عندكم ديال التوابل ديال الرفيسه حتى هما ديروهم، راه نفسهم نفس المذاق. صافي، هنايا بعد ما خليتهم نتوما ديروهم ليلة كاملة، ديروهم في الثلاجة والغد اللي طيبوهم، اما ديروهم في الصباح وطيبوهم في وقيته ديال الغدا، ولا يكفي واحد الساعة المكانة. صافي، هنايا راه درتهم كيتشحروا بواحد الزويته، وغادي نصاوبوا الصوص ديالنا اللي كيرافق هاد الشاورما. كتجي خطيرة خطيرة، هاد les sauces هادو كيجيو خطيرين. عندي هنايا واحد 3 ديال الفصوص ديال الثوم اللي محيده لهم القشرة، وعندي واحد 3 ديال المعالق ديال زيت الزيتون. صافي، كنديرو هنايا في هاد ال mixeur هذا. وعندي الياغورت، ياغورت كامل طبيعي مسوس. صافي، ضفتو هنايا وكنميكسيه، كيعطيني الصوص اللي خاثر بحال هاد الشكل هذا، وبنين بنين بنين ما شاء الله. الا عندكم القزبر ومعدنوس ديروه، كيجي خطير هاد الصوص هذا. عوض المايونيز هذا طبيعي زوين. صافي، هنايا كنحط داك الشاورما ديالي، ديك الدجاج اللي واحد الريحة طالعه منه يا سلام. وعندي هنايا هذا داكشي اللي رافقت معاه، نتوما داكشي اللي بغيتو، الفلافل في الخضر في الاحمر، مطيشه اللي حيدت ليها القشرة ديالها، البصله خضراء، ال cornichon، داكشي اللي كتبغيو نتوما ضيفوه معاه، ضيفوه. الا ما بغيتوش ما تضيفوش هادشي هذا، غير هو الخضر زوينين هكايا كيتكالو، كيجي هادشي خطير. صافي، ودرت البطاطا ديالي اللي déjà درتها في الفران، درت ليها مع واحد الزويته ودرتها في الفران ما قليتهاش. صافي، هنايا كنلوي داك الطورتيلا ديالي او هاد الخبز، كل واحد كيفاش كيسميه. صافي، هنايا راه بعد ما لويتهم كاملين راه وريتكم الطريقة، غادي نديرهم في مقيله اللي déjà دهنتها بشوية ديال الزيت هكا، دهنتها شوية ديال الزيت. صافي، وكيتحمروا من الجوايه بجوج. شوفوا كيفاش كيجي الشكل، كيجي خطير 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 ما شاء الله، وكيجي فيه واحد البنه يا سلام مع داك الصوص ما تشبعوش منه. كنتمنى منكم تجربوا هاد الشاورما هادي، غتوليو مدمنين عليها بمقادير بساطين، وهاد الصوص هذا اللي كيجي خطير واحد الطعم فيه يا سلام. كنرافقوا مع هاد الشاورما ديالنا، كنضيفوا عليه داك الصوص déjà راه دايرينه في الداخل، كنبغيو بحال هكذا نتناولوه، كنديروا بحال هكا بحال هذا الشكل هذا، كيجي واحد المذاق يا سلام. كنتمنى منكم من قلبي تجربوه وتكتبوا لي في commentaire وتشاركوا معايا في القناة فضلا وليس امرا باش يوصلكم كل جديد. وبسلامه.